أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، من شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الظلم اللي ظلماتني نبيلة، وهذا المصحف الكريم وانا في الجامع ومصليه جوج ركعات على الظلم اللي ظلماتني وعلى الكذوب اللي كتكذب عليا. وهذا المصحف الكريم اقسم لكم بالله العلي العظيم إتا عمري ما سنيت ورقة انا وياها، والله العظيم عمري ما خديت من عندها 30 مليون، ما كاينش كاع هاد le chiffre. اقسم لكم بالله العلي العظيم داك الشيء كامل اللي قلت على ديك السيدة والناس اللي تواصلوا معايا على النصب والاحتيال والله تا بصح، وعندي بالمئات ديال les déclarations ديال العيالات كيتشكاو ديك الهضرة كلها بصح. اقسم لكم بالله وكل اللي كنترعد صلاتي درتها اليوم تخرج فيها، لان باش توصل تكذب تقول انا عطيتها contrat مزور، راه هادشي راه خطير. السيدة حامله وكتستغل الحمل ديالها باش تطيح عليا الكذوب. انا في هذا النهار يا ربي بين العالم وفي هذا البلا هذا في الجامع اقسم لكم بالله وهذا المصحف ايتا ديك السيدة كذبت عليا. اقسم لكم بالله الى عمري سنيت معاها ورقة ولا شفت شي contrat مع ديك السيدة. اقسم لكم بالله صدقوا ولا تصدقوا، الى اي حاجة وصلتني من عند العيالات اللي تشكاو منها بالنصب ديال داكشي ديال الطاقة وما جاور ذلك، كلشي عندي وباقي عندي في التليفون وفي la tablette، وحبست كلشي حيت عرفتها حامله. اقسم لكم بالله مورا صلاتي جوج ركعات لله على الظالمة رضا ظلمتيني وخديتي فيا الحق وانا تعاونت معاك نهار طلبتيني، الله ياخذ فيك الحق. السيدة ميمي ما غندعيش عليها لان بالنسبة لينا مرفوع عليها القلم، الله يسهل عليها والله يكثر خيرها والله يزيدها. وانا هضرت على ما يتصوروش الوجوه ديال الدراري الصغار. يا عباد الله يا قوم الظالمين الله ياخذ فيكم الحق. اي واحد ظلمني اقسم لكم بالله انا غادي نخلي هذا ال live مسجل. صليت جوج ركعات لله قبلهم ما قبلهمش داكشي بيني وبين الله، ومن الجامع اللي انا فيه ويدي فوق المصحف الكريم. ايتا هاد الناس هادو تعداو عليا، رانا ما قلت حتى شي كلام د العيب وعمري ما خرجت مع فمي ما ديروش الخير، قلت ديروا الخير ما تصوروش الوليدات في وجههم، صوروا ظهرهم كفاتهم. انا اول وحده من 14 عام وانا كندير الخير في la ligue de la protection de l'enfance، من 14 عام وانا كنمشي عند مدام عائشة الشنه كنقابل الدراري الصغار ونخرقهم ونبولهم ونرضعهم ونفرح بهم ونغني لهم الاغاني. الجمعية ديال الخيرية ديال لاله حسنه سيروا سولوا شحال من مرة كندي بنتي الصغيرة باش كنقول لها regarde la chance اللي عندك، راه عندك des parents كاينين وليدات ما عندهمش les parents. فين ما نمشي شي دوار نقلب على la pharmacie وندير ماشي مشكل، كداكشي اللي كنديرو خلي ربي يتقبلو. انا في هاد الجامع اش غادي نقول لكم، خرجتوني على طوعي، عمري ما كنت كنتخيل ندير هادشي في حياتي، عمري ما كنت كنتخيل غندخل الجامع باش نبين لكم بانني مظلومة وبان نبيلة كذابه كتكذب عليا. عمري ما سنيت معاها ورقة قالت لك عندها الدلائل، يعني الا حطات شي دليل راها مزوره شي وراق. واش هادي كتقلب على الحبس حيت انا غادي نظلم قانونيا كتقول لي خلصي الضرائب؟ انا عندي حتى شهر 4 افريل نخلص 1099. صيفط لي اختي الدليل باش انت خلصتي الضرائب ونخلص انا الضرائب ديالي، عندي حتى ابريل حتى شهر 4 نخلص الضرائب. اذا كنتي انت مخلصة الضرائب صيفطي لي le lien ديال الخدمة اللي وين انت دابا في ميريكان خدمتيني، خاصك déclarer الضرائب انك خلصتيني، كتعطيني واحد ال formulaire كنعمرو باش انا نخلص الضرائب ديالي اللي نقدر نخلصهم حتى شهر 4. اقسم لكم بالله وما كايناش 30 مليون. هذيك السيدة منين كتجيب هاد الهضرة؟ وانا في هاد الجامع، انا في الجامع عنده باين جامع، صليت صلاتي ديال الظلم، ظلمتيني الله ياخذ فيك الحق وتبان العلامة. حامله ما حاملاش ما تستغليش ديك الكرش البريئة وديك الروح الطاهرة اللي في كرشك باش تكذبي على الناس وتمانيبيليهم. ما غنسكتش. رضا ولد الشينويه وقفت معاك، طلبتيني وبقيت معاك نقية وظريفه. وبقيتي كت insister عليا، خديت اخويا من عندك شي حاجه، قلت لك دير ليا هادي، عاود سولته جاوبني على اش كيدير في حياته وما حكمتش عليه. قلت ليه قول لي الصراحة اش كدير، وقال لي اش كيدير وما حكمتش عليه. وقلت لكم تعاونوا معاه وراه بغى يطلع يدير الصفحة ديالو، وها هي اختي شاهده. قلت ليه عرفتي اش غادي دير؟ بغيتي تقاد الصورة ديالك قدام الناس، قلت ليه بيع وشري في العبايات. اقسم لكم بالله وهذا المصحف الكريم، الفكرة ديال سميتهم الخواسر ولا مع سميتهم عدو، المهم العبايات وداكشي اللي كيصليو به، اللباس اللي كيصليو به والقناضر. قلت ليه دير هذا ال business باش تنقي l'image ديالك. ربي شهد علينا في هذا المكان، الله يعطيني تشتيت الا خرجت. اقسم لكم بالله اي حاجة كنقولها لكم الى حقيقيه. انا في الجامع، نبيلة دعوه المظلوم غتوصلك. انت ظلمتيني وتعديتي عليا، انا ما جبدتكش قبل ما انت جبدتيني. وقع مشكل مع ميمي، تفهمات الهضرة ديالي غلط، الشعب ديال المغرب ما فهمتوش، لصقتوا ليا انني انا قلت ما ديروش الخير. قلت لكم عباد الله ما تصوروش الوجوه ديال الدراري الصغار. يا ربي وهاد النهار هادي وفي هاد الساعة هادي بين الحق. يا ربي راه كيتعداو عليا القوم الظالمين، حيت كنشطح، ميمي حتى هي كتشطح في التيك توك، نبيلة شطحات في السهرات ديالها وراه كاينين الفيديوهات كيدوروا. ميمي كتخلص في التيك توك وانا كنتخلص en direct. ملصقين ليا التهم والكذوب. نبيل الله ياخذ فيك الحق في هذا النهار، ما عطيتيش للراحة لراسك وتعديتي عليا. يا ربي يا ربي كتستغلي الحمل ديالك باش انا نبقى ساكته، حيت عارفاني annulé ت الدعوة الاولى حيت عرفتك حامله وقلت صافي stop. ركبتي على الموجه، عرفتي كاين مشكل، ميمي فهماتني غلط والناس فهموني غلط. نهار وما طالو انت باك عليا تجبدي ليا في بناتي. اش بينك وبين بناتي؟ اش عرفك بعلاقتي ببناتي؟ حيت عارفك بنتي محروقة على بناتي كتبقاي تعطيني للراس عليها. واش ما نجاوبكش؟ 3 ايام وانت كتهضري عليا وكتخسري الهضره. ايه جاوبتك، ايه ميمي ملي قلت ديك الهضرة ديال كيفاش خاص دوز الصداقة ديالها على الاقل ما يتصوروش الدراري الصغار، الغد ليه صبحات كتعاير ودارت ليا هجوم ال signal. النهار الاول، النهار الثاني جاوبت. كتبقاو ت provoquer وني في الميساجات، جاوبت وقلزت اياه وقلت داكشي اللي بغيت حيت تعديتو عليا، حيت انا قلت هضره معقولة وانتم فهمتوا داكشي اللي بغيتو. نطي يا نبيلة ومن هذا المكان سير الله ياخذ فيك الحق. من طلعتي على الموجه وبقيتي يلاه ما انا كندير وانا كنفعل، ومني جاوبتك ايه جاوبتك وطاقيتك حيت انا عندي غنيشان. نطي كتزيدي كتخسري الهضرة وكتزيدي كتشتفي عليا، واليوم وصلتي كتكذبي كتقولي بيني وبينك contrat وعندك الدلائل. اقسم لكم بالله العلي العظيم عمري ما سنيت ورقة مع ديك السيدة ولا شفت شنو هي شي ورقة مع ديك السيده. اقسم لكم بالله العلي العظيم يا سيدي يا ربي هادشي راه بزاف. ما بين 30 مليون، كيفاش انا واخده من عندك 30 مليون؟ راه هادشي مصيبة وكارثه. اقسم لكم بالله في هذا المكان اللي انا فيه السيدة صاقت بيا سكرانه، دخلتنا في التروطوار الاول وقلبات الطريق شي جوج مرات حنا كنقلبوا عليها. ايه هادشي كلشي بصح. زيدي هضري داكشي اللي بيني وبين mon ex-mari، هو ما غيهضرش وانا ما غنهضرش حيت سانين un contrat في المحكمه، حتى حد فينا ما غيهضر. تقولي داكشي كامل اللي قلتي. داك السيد انا عمري ما ضربته ولا حطيت عليه يديا، وهذا المصحف الكريم في هذا الجامع عمري ما قصدت داك السيد، عمري ما درت ليه ها، ما ضربتوش زعما، ما كاين حتى الدافع ما كاينش. منين كتجيبوا ديك الهضره؟ ديك الهضرة ديال الترحيل اقسم لكم بالله ما عمرها ما كاينه، ديال je risque 10 سنين وغادي يجريو عليا. الامور ديالي مع l'immigration غادا بخير، ما وصلتني ورقة ديال اعلان، ما وصلتني ورقة ديال غيجريو عليا، ما وصلتني والو. عندي جوج ديال المحامين ديال l'immigration حيت انا داصره باغا نقاد la situation ديالي rapidement، مخلصين جوج ديال les bureaux d'avocats وانا في هاد البلاصة هادي. اقسم لكم بالله الا كذبت عليكم تخرج فيا دابا، وربي شاهد على هذا الكلام ويدي فوق المصحف الكريم. هذاك السيد اللي في كندا اللي تصاحب مع mon ex ومن بعد مشى عطى الخبارات والتصاور وداك الشيء ديال المحكمة النبيله، داك الشيء داك السيد كيكرهني هادي 10 سنين. الطليقه ديالو والناس اللي كيعرفوه عارفينه بانه كيكرهني الكره الشديد وحالف عليا من زمان، بحال بزاف الناس كيكرهوني بحالكم نتوما اللي كتفرجوا فيا هكاك لله كتكرهوني، ما كتعجبكمش هضرتي féministe على قدي على مستوايا، كنشطح ما عجبكمش الحال. ولكن مي ما تشطح وتبقى تحط في التيك توك هذيك ماشي مشكل، هي تخلص من تيك توك، ولكن انا نشطح خدمة كخدمة مشكل. اقسم لكم بالله العلي العظيم قالت لك انا تقادت لي الخدمه. الناس شيكاغو راه السيد سولوه المنظم، قلت ليه ما بقيتش بغيت نشطح في شي حاجة ديال المغاربه. اقسم لكم بالله وانا لابسه هذا اللي كنت صليت به والمصحف الكريم، قلت ليه ما بقيتش قاده نشطح مع المغاربه، اي كانت صافي. وما هي بغينا نجمعوا هذه، قلت ليه والله ما فيا. راه امين سلطان سولوه، معيط ليا، قال لي، قلت ليه في الصراحة والله ما بقيت قادرة اخويا على الشطيح مع المغاربة والمغربيات. كندير Patreon payant، الناس كيخلصوا، عندي واحد la relation زوينة في الخير، الناس اللي دايرين بيا عارفينها، درنا الفاتحة ديالنا، داكشي tranquille غدا بخير، داكشي الله اللي عالم به بيني وبين الناس اللي معايا. je n'ai pas besoin، ما محتاجاش نزيد نبرهن لكم شي حاجه. نقيت حياتي، غدا بخير في حياتي، دايرة داكشي اللي مسلكني في قلبي. نوضي حقاتي شنو؟ نوضي كذبي كذوب الزور، انا مسينيه معاك contrat ات. يا ربي يا ربي، وهاد النهار ودعوة الظالم وانا في هاد المسجد، يا ربي اللي تعدى عليا ياخذ ليا الحق، يا ربي يا ربي اللي ظلمني، فهمتوني غلط، الله غلط، الله ياخذ فيكم الحق واحد واحد وحده وحده. يا ربي هذاك الخير اللي درت انا صرفوا ليا في هاد الناس، بغيت اي واحد تعدى عليا تبان فيه. يا ربي دوك المساكين ودوك الايتام ودوك الامهات ودوك العاهرات اللي كنت كندور معاهم وما كنبغيوش يبقاو يخدموا بالليل، انا الا كنت دايرة شي خير في شي حد، انا بغيتو يتصرف ليا في هاد الناس اللي تعداو عليا وشتفوا عليا. او اش كتسناو نخرج من السوشيال ميديا؟ ما ديال حتى واحد فيكم، السوشيال ميديا محلول الناس كاملين، احترموني حيت كنحترمكم. نبيلة تعديتي عليا وانت كدابه، الله ياخذ فيك الحق من هاد البلاصة اللي انا فيها، وندور على الجامع، نمشي l'église نصلي، نمشي la synagogue وندعي بالحق لانك ظالمه. رضا انت ظالم، عمري ما جبدتك بالشر، تعديتي عليا وشبعتي فيا سبان وانا تعاونت معاك. نبيلة تعاونت معاك في الفيديوهات، كنتي كطلبيني وتزاوقيني باش تباني نديرو انا وياك les vidéos ديال الضحك، ها كنتي فرحانة غتسطاي حيت درت معاك فيديوهات وانت عارفه المشاهدات طلعوا، الناس ما كانوش كيعرفوك بزاف، الكمالات الناس عرفوك معايا، وليتي باغا دوزيني انا عطيتك contrat ات مزورين يا الكذابه يا النصابه. انا عطيتك contrat ات مزورين، انا سنيت معاك contrat ات، انا ما كاين عمري ما سنيت شي ورقة مع ديك السيدة. كدوي على انت خلصتي الضرائب، صيفطي ليا 1099 نديكلاريتها انا بالضرائب ديالي، عندي حتى شهر 4. كون كنتي مخلصة شي حاجة بلا ما نبدا ندخل ثاني في الحسابات، انا راه عندي des screenshots ديال الشركة وديال داكشي اللي دايرة انت، ما مديكلارينش فيه بزاف ديال الحوايج ديالك ماشي ديالي، راه الناس صيفطوا ليا داكشي ديالك، اما انا jusque-là ما عندي والو. وريتي ولاو الناس كيصيفطوا ليا، انا اللي سطاني ولاو الناس كيصيفطوا ليا ما واش بصح غديبورطاي. انا فين عمرضوا معايا شي حد ولا جا عندي عيط ليا المحامي قال لي اشنو؟ حسبي الله ونعم الوكيل. في الصراحة عندك الحق، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. نبيلة حسبي الله ونعم الوكيل يا الكذابه. اي واحد فيكم تعدى عليا حسبي الله ونعم الوكيل. ميمي راه ما عندي معاها حتى مشكل، ميمي انا بالنسبة لي مرفوع عليها القلم، ديك السيدة بوهاليه حتى حد ما كيوجهها باش دير المسائل بطريقة مزيانه. ملي كيخرجوا الكفاف فيهم التقضيه كيخص واحد التصريح، كيخافوا على الناس اللي يكون شي تسمم ولا شي حاجة. وديروا الخير، واش انا عمري قلت لكم ما ديروش الخير؟ واش تسطيتوا لصقتوا فيا؟ ما كديريش الخير وما كتخلي اللي يدير الخير. وراه قلنا لكم ما تصوروش الدراري الصغار كتخرجوا لهم على حياتهم، ولا كتحطوهم vous mettez leur vie en danger. الناس كيدخلوا كيتفرجوا في الفيديوهات وكيتحط داكشي في يوتيوب معروف ديك المنطقة فين. واش قال لكم ديك البنية ولا داك الوليد تبدل حياته ويولي شي حاجة وبداو يدلوه بديك الفيديو، حيت واحد النهار واحد السيدة دارت الخير في داك الدوار حكا وبداو يدوروا تصاوروا فيديوهات لابس صنداله مقطعه ووجهه باين فيه مقهور ووالديه باينين مقهورين. علاش؟ حيت واحد النهار واحد السيدة حطات فيديو. واش تسطيتوا ولا مالكم؟ راكم غلطتوا معايا اكثر من القياس. الوالد ديالي معروف بالخير اللي كيدير في المغرب. انا نهار مشيت نكري، ملي خرجت من دارنا ومشيت نكري اول appartement سكنت فيها، كان سني في ال contrat السيد سمع كنيتي قال لي ربك راه كنعطيني. الوالد ديالي كان كيوزع الديور في المغرب. الوالد ديالي معروف، سيروا سولوا على الحاج بوشعيب الدبيش، الخير اللي كان كيدير الوالد ديالي عمر شي حد فيكم ما دارو. وجمعوا راسكم شوية معانا، شكون باغي تشوفوا عليا؟ راه ما كاينش هادشي. بنت الخير، انا بنت الخير، انا مسميني الحسن الثاني، انا وخوتي حنا بدا دار المخزن كابرين بالخير ديال القصر. Ça va pas ou quoi؟ شتكم نسيتو راسكم. انا ملي عندي عامين كنمشي كندوز les vacances في سويسرا، في ميلان، في Rome. تواضعنا معاكم، تصاحبت مع الزبالات وتصاحبت مع الكوارث، وطيحت راسي مع شي ناس اللي ما يستاهلوش اطلاقا ان الواحد يهضر معاهم. وما بغيتش نحكم عليكم. ديما ما كنحكمش على الناس، كنقول ماشي حيت قالوا عليه ها اذا راه ها، ماشي حيت قالوا لي نبيلة راه هاش كاين وهاش كاين وهاش كاين اذا راه ها. Non، عطيتها فرصه. والناس كل نهار كيصيفطوا لي عندك هذيك راه دارت ودارت، وما حاسبتكش وتصاحبت معاك. شوفوا الدل فين ولا، وشوفوا شوفوا ميريكان اش خلاك. ياك كنت انا بقيمتي في المغرب وحتى حد ما كيوصلني حسبي الله ونعم. شكرا، كتفكرني فيها. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. نبيله، حسبي الله ونعم الوكيل. ودابا نوضي قولي حامله وما قالتنيش ودعات فيا. انت كدابه باش تحطي ستوريات تقولي انا خديت من عندك 30 مليون، وباش تقولي انني عطيتك كونطرادات مزورين. هادشي راه مصيبه. قلتي لاش قلتي تراجعتي؟ حيت انت تراجعتي حيت عقتي يا الكدابه. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. انا غادي نسد هذا ال live، غادي نزيد واحد جوج دعوات اخرين. هاد الدعوة اللي غادي ندير دابا، جوج ركعات اخرين غادي نديرهم القوم الظالمين. الله ياخذ فيكم الحق يا ربي، يا ربي، يا ربي. لا خلي، يا ربي، يا ربي، خذ لي حقي من هاد الناس يا ربي. الله اكبر، الله اكبر. بسم الله. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. هادشي درتو لله ياك، ودرتو باش تبقى دعوه وباش تبقى la preuve على هادشي اللي كديروا ليا. D'accord، انا غادي نخليها متورخه. D'accord، الله ياخذ الحق، الله ياخذ فيكم الحق. اللي ظلموني واللي لصقوا لي انني قلت شي حاجة ما قلتهاش، اللي فهمني غلط الله يسمح ليه، واللي ردني قلت شي حاجة ما قلتهاش الله ياخذ فيه الحق. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا الكذابه، حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا الكذابه، حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا الكذابه. حامله ونعلت الشيطان وحبست داكشي كامل وقلت زيدي جبديني. عاد دابا عاد غتشوفي القانون ديال بصح. اقسم لكم بالله وانا في هاد البلاصة ياك، داكشي اللي عندي وحاطه واحد الحصيصه مخليها لدوير الزمان، غادي نخسرها عليك باش غترباي حيت ما بغيتيش تحشمي. هانا سالينا، الله يرحم.